السلام عليكم. وعليكم السلام، مرحبا بكم. الله يسلمك. نقدروا ندخلوا البيرو تاعك؟ Bien sûr. Vas-y ورينا طريق. Oui. واللي شكون راه معاك كاع هنا؟ شي الدار خاوية تما. Les agents de la protection. Bon, جبت لي Pour l'instant شكون راك غير انت و l'agent تاعك هذا مكان؟ جبت لي سلعة تاعنا. OK جبت لك هز يديك. ايوا تبعنا تشوف. L'agent نحي له السلاح تاعو، نحي له les radios، كلش كاع الصوالح تاع les contacts نحيهم بالله فمك ومن بعد تفهم كلش. اي تبعنا. C'est bon ركبوا. كيما هنا monsieur l'agent Black. كيفاش؟ كيفاش؟ ما فهمتش على واش راه صاري وعلى جبتوني لهنا. بالكش علاش راه صاري. D'accord هضرنا معاك واحد الخطرة قلنا لك بلي ال business تاعك يجي نهار ندوه لك، ما عجبناش الخدمة تاعك. شنو كنت تدوه في وقتهم. اخويا قلت لك الخدمة تاعك ماهيش عاجبتنا، السلاح راه يدور كي الخبز في المدينة، حنا هذه ما عجبتناش، n'importe qui عندها السلاح. Agent Black، هذا ال business طاح لك المعلم الكبير، انت رجعت ال business تاع دراري تاع الفوز، c'est pour ça راك هنا على بالك. En plus remarquينا المدينة ماهيش تخاف منك كاع، ماكش داير قيمة في هذه المدينة كاع، Aucun راهي respecter فيك. Vas-y amigo vas-y. L'essentiel تهضر هذا كاع. لا راكم تشوفوا فيا، هذا message كاع les gangs تاع المدينة. ال business تاع السلاحات les drogues كاع l'illégal، العقلية تثبت له حاجة ما تبقاش. Agent Black bye bye. Vas-y amigo تير. La merde. برا وطاح تحت. La merde. هذا message direct لكاع les gangs كامل la mafia، كل واحد شايل illégal في المدينة، كارتيلا ولات Black Market خلصت حكايته، جاي الحاجة عندها قيمتها في المدينة هذه، امولي راكو تتقو فيها ال citizens راكو تبكو عليه، كيما business كيما حاجة illégale راح تولي تجوز علينا. أما جاي شي واحد يغلط يلحق Black Market، ياكلك الحوت في البحر.